نشوف السؤال ده مع بعضينا. بيقول what is the duration of healthy stages of sleep. ال healthy stage المفروض تستمر ايه عشان تبقى الايديال يعني، او اللي هو the best physiologically speaking. بتستمر الحقيقه المفروض من 90 ل 110 مينت عشان نقدر ايه توصل لمرحله الايه الساتسفاكتوري سليب، وان هو يبقى فعلا ايه healthy سليب. لازم تستمر من حدود 90 ل 110 مينت. معروف احنا عندنا سليب سايكلز وستيج 1 و2 و3 و4 والديب ستيج اللي هي ستيج 3 دي والرابيد اي موفمنت سليب. هنا هو لازم تستمر البيريود عامه من 9 ل 120 دقيقه اللي هي ايه الهيلثي ستيج بتاعت ستيج اوف ذا سليب، عشان ايه تدي الساتسفاكشن ويبقى السليب فعلا ايه healthy. عندي بعد كده overwhelming infection resulting in vasodilation can lead to infection جامد قوي عامل vasodilation. ممكن يعمل ايه؟ زي endotoxin shock for example. بيعمل septic shock طبعا، مش hypovolemic طبعا، دي مفيش hemorrhage ولا anaphylactic دي allergy ولا نيوروجينيك دي من البين ولا كارديوجينيك من الهارت فيلير. دي سيبتيك شوك هي اللي بتعمل اكسسيف فازودايلاتيشن بولينج للبلاد جوه الفازودايليتد فيسلز، وتبص تلاقي يسموها وورم شوك، العيان يدخل في شوك جامده جدا في حالات الايه الكلينيكال ايه شوك. ففي السيبسز عامة بيحصل سيفير فازودايلاتيشن وبولينج للبلاد، وبيدخل العيان في شوك معذرة اللي هي ايه سيبتيك شوك مشهورة جدا. هنا عيان عنده 60 سنة develops shortness of breath dyspnea يعني وcough productive of purulent sputum 3 days after a right hemicolectomy. يعني هو داخل في ديسنيا وكحة مع sputum purulent sputum، جاله واضح infection 3 days after right hemicolectomy. خدوا بالكم انا بقول infection لمجرد انه purulent، لان في الشيست infections مش هنستنى كل حاله نقعد نعمل لها ايه كلتشر ونشوف، يعني مجرد انه بيورلنت دي لوحدها تقول لي ايه ان ده في الاغلب فيه انفكشن، واقدر ابدا في العلاج كمان على طول في حالات كثيره يعني. An arterial blood gas shows pH 7.4 alkaline شويه. ده معناه ايه؟ ان يعني مش فيش اسيدوزس، الاكسجين واطي، البارشال CO2 عالي سنة، البايكربونات 25 ملي مول. What blood gas picture does this represent؟ هو الحقيقة باختصار شديد جدا هو حاطط مجموعة ايه؟ metabolic alkalosis respiratory acidosis ورespiratory alkalosis. هو الميكس هنا ده يمشي مع mixed acid base disturbance، ولكن هو مختار حاجة type 1 respiratory failure وتايب 2. تايب 1 ده بيبقى الاكسجين اساسا هو اللي قليل ومفيش هايبر كابنيا، ويعني عشان كده ما نلاقيش الاي سي او 2 عالي لكن في هايبوكسيا جامده، وما فيش هايبر كابنيا ما فيش اسيدوز، يعني اتجاهه ايه الكالينيتي. فده تيبيكال تايب 1 ريسبيراتوري ايه فيلير اللي هو بيبقى هايبوكسيميا من غير هايبر كابنيا. هو في نوعين، التايب 1 ريسبيراتوري فيلير والتايب 2. تايب 1 في الاول دي هايبوكسيميا associated مع دامج لللنج tissue which prevents adequate oxygenation in blood. However, the remaining normal lung is still sufficient to excrete carbon dioxide. عشان كده البايكربونات حتى ما كانتش متاثره قوي، السي او 2 ما كانش عالي لانه مش فيش هايبر كابنيا لسه ما فطس يعني اللنج ما وصلتش لمرحله من الفيلير انها مش عارفه توش السي او 2 كمان، دي مرحله يعني متقدمه. تايب 2 بقى ريسبيراتوري فيلير يبدا اللنج مش قادره حتى تكمل توش السي او 2، ساعتها الالفيولار فنتريشن ده بيبقى insufficient to excrete الكربون دايوكسيد ويبدا يعلى السي او 2 ويعمل اسيدوزس بدل الكالوزس. هنا العكس كان خالص، لكن الحاجه البروميننت في العيان ده اللي كان عنده ايه هايبوكسيميا واضحه جدا بروميننت، السي او 2 يعني مش بتاثر قوي، في الكالوز شويه، البايكربونات مش للدرجه، فالمينلي هايبوكسيميا دي تايب 1 ريسبيراتوري فيلير. ولو بدا يعلى السي او 2 بقى دخلنا في تايب 2 ريسبيراتوري فيلير. والحقيقه يعني احنا هنا في اسئله سريعه، لكن لو تروحوا يعني ليكتشر الاسيد بيس بالانس بتاعتي هتفهموا دي ميكسد ايه فورم اوف ايه اسيدوز والكالوز بتحصل في كثير من الحالات، ولكن لو هنتكلم على مستوى ريسبيراتوري فيلير دي تيبيكال تايب 1 الاكسجين هو اللي متاثر، السي او 2 لسه
فايه تيبيكالي ايه تايب 1 ريسبيراتوري فيلير كانت هايبوكسيميا يعني. لو بدأ هايبركابنيا بقى واسيدوزس والقصه دي بقت تايب 2. عندي هنا non-steroidal anti-inflammatory drugs are not generally used for long-term tocolysis because they في سبب معين خلانا الحقيقه ما نفضلش استخدام النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز، الا وهو ان هي ممكن تعمل لي ايه هايبرتنشن في الطفل، في النيونيتال هايبرتنشن. يعني لما نيجي نشوف كده يقول لك انتي نيتال اكسبوجر نون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز بيزود الريسك اوف نيونيتال ايه هايبرتنشن. فدي مهمه جدا ان احنا نعرفها، عشان كده ايه قل استخدامها شويه. وموضوع استخدام النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري في لونج تيرم توكوليسيس قل جدا استخدامه بسبب انها بتعمل ماركت هايبرتنشن نيونيتال ايه هايبرتنشن. معرضين الاطفال اللي الام استخدمنا لها توكوليسيس بنون ستيرويدال انتي انفلاماتوري ان يجي لهم ايه نيونيتال ايه هايبرتنشن، بتزود الريسك بتاعتها من خلال افكت على البروستاجلاندينز وامور اخرى. فيعني من الافضل نستخدم توكوليسيس بحاجات اخرى، مش لازم ايه نون ستيرويدال خالص. يعني ان موضوع الريسك ده بالذات في لما تستخدم مده طويله بتزود الريسك زي ما قلنا اوف نيونيتال ايه هايبر تنشن. Side effects of progestins في علاج الاندومتريوزس معذرة include the following. البروجستينز ممكن تعمل depression ونوزيا وويت جين وبريك ثرو بليدنج، دي مشهور معاها، لكن ما تعملش ايه دخلها في سكندري امينوريا، ما لهاش علاقه بالسكندري امينوريا. فالبروجستينز عامه ايه ليست من اسباب الايه السكندري امينوريا، ولكن تعملي depression نعم، نوزيا، تعملي ويت جين، تعملي بريك ثرو بليدنج، كل دي حاجات من الايه البروجستينز كسايد افكتس ايه ممكن تحصل ايه معاها، لكن ما مش ريكوردد معاها موضوع الايه السكندري ايه امينوريا. ونشوف الاسئله القادمه مع بعض باذن